السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كي بقيتو؟ لاباس عليكم؟ احنا اخوتي رجعنا، جيت من التحاليل، راني حيدت ديك الحوايج قاسها ليا شوية الدم. اخوتي درت التحاليل وجيت، نتمنىها تبان لكم. ها هي، كنتمنى ان شاء الله التحاليل يكونوا بخير وعلى خير. راه شوية مدهوره، الله يدير الخير. الشمس اخوتي برا، والله الا الشميشه. هيا اخوتي الورقة نهار الاثنين باش نهزو ان شاء الله التحاليل في العشيه. اليوم اخوتي جيت نشارك معكم واحد الطريقة باش نبقى ندير ان شاء الله في هاد الطاجين معكم. طواجن بزاف ديال الطين غير مخبعاهم، شي نهار نضرب اخوتي شي موته ونخلي كلشي مورايا. الصراحة بنادم يستغل الوقت، يستغل حوايجو. نديرو اخوتي هاد الطاجين غنديرو فيه البصله، نقدم لكم بعدا شنو نديرو فيه. هادشي راه ما غاديش نطيبو دابا، حنا غير غادي نقليوه باش هذا يشرب هادشي ديال التوابل، باش ملي كيطيبوا فيه ما كيطلقش الريحة، واحد الريحة كتلقاها خايبة في الماكلة. حنا غنحيدو ديك الزفوريه، ولا كانت شوية د الشحمه د اللحم ولا شوية د اللحم ديروه. انا غندير غير البصله وصافي، غير عشوائية، فهمتوني، عشوائية باش تبقى فيه ديك الريحة زوينة وصافي. والبصله كما كانت غير تحيدو غير ديك النابته وداك الشيء، ما تضيعوش البصله. وكنتمنى خوتي دعيو معايا خوتي اللي خوتي التحاليل على خير. والناس اخوتي اللي كيدخلوا عندي جداد راه كنقلب على كلشي وكنولي عند كلشي، واللي غبرت عليه شي شوية يسمح لي، راه دابا نولي ان شاء الله كلشي نقلب عليكم، واخا كيتعطل الوقت ولكن انا ما نتخلاش عليكم، كنقولها لكم ونعاودها لكم حتى نهار اللي نسالي ان شاء الله. نهار تبقى عندي صحة ما عندي جهد نقول لكم بالسلامة، ندير لكم فيديو نقول لكم بالسلامة. ما سخيتش بصراحة بكم، ولكن هنا فين وصلت هنا نهاية المطاف. هو بحال دابا راني باقا معكم جاره ان شاء الله. والخوت اللي كيدخلوا عندي جدادين مرحبا بكم والف مرحبا. المهم هادشي اللي كنديرو غير عشوائي، هاد التومه كنديرها حتى هي مقشورها هكا، فهمتوني. هادشي راه ما غاديش نطيبوه ناكلوه، غير غنطيبوها خوتي باش يحيد لنا الزفره ديال الطاجين وصافي. ها نتوما التومه درت داكشي عشوائي باش نطيبو في طويجناتنا. راه عندنا عرض طواجن الصراحة، راه وريتهم لكم ولكن ما هضرتش. كنديرو خوتي هاد البصله هكا، كنزيدو هاد الربيع هكا، كنزيدو خوتي الزيت. ربي يسمح لنا على هاد الضيعه، ولكن هادشي ضروري، الا ما درتوش هكا غيجي الطاجين فيه الريحة. كنديرو شوية ديال الملحة، شوية ديال البزار، شوية السكينجبير، صافي. هادشي اللي كاين، ولا يديروا النكهة وصافي. انا غنشعل اخوتي معاكم عليه البوطه، نشعلوا عليه البوطه ان شاء الله. دابا هو اخوتي كنعاينوه يسخن، السخان الطاجين كنعاينوه يطبخ، وكتبقاو اخوتي تقلبوه هكا، تحركوا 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 حدو كيطبخ والزيت كتشرب، وحاولوا تحركوه هكا يطلع هكايا وصافي. هادشي اللي كاين. الاخوات شحال من وحده كتقول لك الطاجين فاش كديرو جديد كيجيها فيه الريحة، فعلا كيطلق واحد الريحة خانزه ديال الطين وديال داك باش كيصايبوه وداك الشيء، راكم عارفين. ولكن حيت كطيب فيه المرة الاولى ما كيعجبهاش، كتقول صافي ما كيجيش فيه الطيب زوين، فيه الزفره. ديري اختي هاد الطريقة، ولا اللي في العروبية يدهنوا بالزيت والشحمه، يحكلوا الشحمه يحكلوا الشحمه ويدفعوه في الفران ديال برا ديال الطياب. فاش يطيبوا العيالات الخبز رجعوه موراهم في القصديره وسدوا عليه، كيبقى يطبخ، كيولي يطبخ، كيطيب داكشي، داك الشحمه كتذوب وكيطبخ الطاجين، كيبقى يطبخ الطاجين وكيشرب داك الشحمه، ما كتبقاش فيه لا ريحه لا والو. ديروا هاد الطريقة دابا هادي، خليه يطبخ بحال هكا يطيب، خليه ما نطولش عليكم الفيديو، يطبخ ونولي نوريكم. نتوما خوتي هو راه كيتعطل، سميتو هو راه سخون دابا ومازال ما طبخش، وعاد كيحاول، كتسمعوا ها هو. ولكن فاش كيطيب راه كيشد السخونيه، ما كاينش اللي يبرد، راه طفى عليه بكري بحرا بحرا يا ربي يبرد. وانتوما خوتي باش زوينين هما الماكلة كيشدوا السخونيه، حتى الماكلة كيديروها بنينه. ولكن ديروا هاد الطريقة باش تحيد لكم الزفوريه، حيت هذا جديد ما مستعملش ضروري غيدير ديك الريحة. حنا نحاولوا نحكو هكا، وحتى يطبخ بزاف غادي نقفلو باش هذيك الريحة وداك النكهة يطلعوا في الغطايه حتى هي هكا، فهمتوني. خليه يزيد يطبخ شوية وغادي نسدو باش حتى الغطايه تستافد من هادشي. نتوما خوتي درنا الغطايه حتى هي تستافد، فهمتوما، حيت كطلع حتى هي فيها داك الباخ. يعني تسدو بها علاش تعطي الريحة في الطيابه تبقى زوينة. ولكن اخوتي طلقت واحد النكهة والله القسم الا غزاله، بحال تقولي راها فيها الشحمه وهي ما فيها لا شحمه لا والو. ونقصوا البوطه فاش يسخن الطاجين صافي نقصوا، راني نقصت البوطه باش ما يطرطقش الطاجين، فهمتوني؟ شوفوا ها انتم نعاودو نسدوه خليه هكا. وهذه اخوتي الطريقة كنتمنىها تعجبكم ان شاء الله. درت السمك ديال الثومه، ودرت بالصلاب داك الجذور ديال هذوك الورق، ودرت شوية تحمير، شوية ديال الخلا ديال البزار، وشوية ديال السكينجبير، شوية ديال الملحة، وشوية الزيت بلديه وروميه. هادشي ما درت. والخرقوم وداكشي راه ماشي كنطيبو باش غنديروه. وبالنسبة للناس اخوتي اللي غيقولوا لي ما درتيش تحاليل اليوم السبت، كاين اللي كيصحابوا السبت ما كيديروش تحاليل. لا، عندنا خوتي المختبر كيخدم نهار السبت. هذاك الشيء خوتي علاش مشيت درتهم، انا كنت غنديرهم اول نهار في رمضان، ولكن ملي مرضت ما مشيتش كاع. اي والله يشافينا ويشافي الجميع. كنتمنى خوتي هاد الطريقة تعجبكم، ديروها والله القسم ما تندموا. عرفتي اول طياب غيجيكم فيه واعر، تجي لا ريحه لا والو. انتم شوفوا كي شربته هو. شتي دابا كون كتحركوا نتوما كتزيدوا لهنا باش كيشرب الزيتان مع المدة خوتي. الطاجين راه غيشرب الزيتان، الطين راه كيمشي فيه الزيت. شتي ما يطرطقش ان شاء الله باذن الله. هادشي ماشي على الطرطيق، لا، واحد الطريقة ديال الطرطيق عاود كيديروها بالتمر. الا طرطق ان شاء الله غادي نشاركها معكم، ولكن كنتمنى ما يطرطقش. واحد الطريقة ديال التمر كتحافظ على الطاجين لا تشق، كديريها له ما كيبقاش يسيل. المهم اخوتي نتوما راه عندي خوه انا هذا في الدار العروبية وكيخرج المرقه، واخا داروا له واحد الحديدة، درنا له واحد الحديدة كيخرج المرقه، ما بقيتش كندير فيه. هانتوما اخوتي، هانتوما البصيله راها نزلات، ديك البصيله طابت، والطاجين ديالنا هو كيستافد. ملي غيبرد ان شاء الله، ماشي بطريقة سالينه، غيبرد ان شاء الله وغندوز عليه كاملة بهاد الحشوه ديال الغطايه، ندوزو عليه كاملة لهنايا، ندوزو عليه من ظهرو بهاد سميتو، نخليوه شوية ان شاء الله، وندوزو على الغطايه حتى هي باش تشرب. وعاد ساعتين نسالو، ولكن تتبرد باش ما تحركوش. انا كنقولها للناس اللي يشربوا شي طاجين هكا ما يعرفوش، ولا هذه هي الطريقة ديالو. كنديروا جوج ديال الطرق، هاد الطريقة هذه كنديروا الطريقة بالشحمه الا كانوا في العروبية، ولا حتى هنا فوق البوطه يصلح. وفي العروبية كديريه في الفران، كدهني له الشحمه والزيت وكتحشيه في الفران. داك الشحمه راه كتكون بحال الزبدة، كتبقاي تحكيها هكا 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 مع الجناب وعلى برا وداك الشيء، كتدفعيه في الفران، ماشي في الرماد انما في القزيره، كتحطيه في ديك القزيره ديال الخبز. دابا حنا كان عندنا في العروبية الفران، ولكن عمرني ما شاركته معاكم حيت العيالات بزاف كلشي كيكون واقف. ما كون درت معاكم شي طريقه شي طاجين تما، عندي الطواجن تما. اخوتي هذه هي الطريقة وكنتمنىها تعجبكم ان شاء الله. وفاش تساليو قلت لكم وتبرد ان شاء الله، وتهزوا ديك الحشوه كاملة تبقاو تدهنوا بها هكا الطاجين من الداخل وكلشي من الداخل كثر، دهنوا له باش كيتشرب وما كتبقاش فيه الريحة الزفره. كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وهاد الطريقة تعجبكم ان شاء الله. ودابا نشارك معكم فيه شي طاجين ان شاء الله يا رب. السلام عليكم وشكرا، ورمضان مبارك سعيد على الجميع، وبصحتكم فطوركم اخوتي فين ما كنتم من الدول العربية كاملة والدول الاخرين، كلشي اللي كيتواصلوا معنا وكنعرفوهم وكيعرفونا كنحييوهم وكنباركوا لهم على رمضان. الناس اللي في الغربة مساكن الله يعاونهم، رمضان شوية كيجي قاصح في الغربة، ولكن الحمد لله الناس توالفوا وداروا اصدقاء، حتى واحد ما بقى دابا براني على البلاد، كلشي توالف كلشي الحمد لله بالصبر والصحة والسلامة. والسلامة عليكم اخوتي والله يعاونكم.